كولر بيغير في موروثات وثوابت النادي الاهلي، وده شيء ما ينفعش نسكت عليه. زي اي مدرب شاطر، كولر بدأ يشتغل على مباراة نهائي دوري ابطال افريقيا، مباراة طرفها الثاني هو نادي الترجي التونسي العريق. كولر بيشتغل على اللي شافه من الترجي. الترجي بيقدم مباريات دفاعية وتكتل دفاعي وتحولات هجومية سريعة ممتازة. النادي الأهلي بيعاني دايما من التكتلات الدفاعية، وده الأمر اللي كان بيخسرنا نقط في الدوري. لكن إن كولر بجبروته يستخدم مباريات الدوري علشان يجرب فيها إزاي هيفك تكتلات الترجي، ده بقى اسمه لعب في الثوابت. عايز تتأكد إن كلامي مظبوط؟ تعالى شوف آخر مباراتين للنادي الأهلي. مباراة الجونة ومباراة الاتحاد السكندري. في مباراة الجونة اتفتح الجيم بتسديدة من بره ال 18 لإمام عاشور. في مباراة الاتحاد السكندري جبت 4 أهداف، منهم هدفين من ضربات جزاء وهدفين من تسديدتين من بره ال 18. النادي الأهلي عدى عليه مواسم كاملة في السنين اللي فاتت ما بيجيبش أكتر من هدف أو هدفين طول الموسم من بره 18، لانك اساسا فريق كبير بيعتمد على الاختراقات والتركيبات الهجوميه وبيدخل لغايه الشبكه. اما ان انت بتقابل بقى تكتلات، فكان الاهلي بيعاني وكنا احيانا بنفقد نقط. لكن كولر باستخدام امام عاشور، باستخدام عمر كمال عبد الواحد، بتواجد رضا سليم، دقه وقوه تسديدات وسام بن علي لما بيسدد من بره ال 18 زي هدف زد، هتلاقي ان في تعليمات واضحه بالتسديد. لما النادي الاهلي سجل 3 اهداف في اخر مباراتين من تسديدات من خارج ال 18 متنوعه، يبقى احنا قدام طريقه واضحه لاختراقات التكتلات الدفاعيه بيتميز بيها نادي الترجي في مباراتي قبل النهائي امام سان داونز، الفريق اللي بيتميز جدا بالاختراقات والوصول للمرمى، ولكنه افتقد التسديد في اخر مباراتين. يبقى كولر بيشتغل مع النادي الاهلي على اختراق تكتلات الترجي. ليه بقى الاختراق؟ لانك بوجود هذه الوفره في التسديد والدقه في التسديد هتجبر دفاع الترجي انه يطلع عشان يقابل اللعيبه اللي بتسدد من عندك، وبالطريقه دي تبقى انت بتفرغ مساحات في ظهر خط دفاع الترجي التونسي وعلى حسين الشحات ورضا سليم وتاو وكل الاجنحه والسرعات اللي بيتميز بيها اجنحه النادي الاهلي، وهجومه متمثل في كهربا وسام بن علي. استغلال هذه المساحات اللي بيتم تفريغها بالتحضير للتسديد، فانت لو خرجت تقابلني هتبقى بتفرغ مساحات هستخدمها باللعيبه السريعه اللي عندي، ولو وقفت علشان تقفل على اللعيبه السريعه اللي عندي مسددين بيسددوا بدقه وقوه ومهاره يقدروا ينهوا هذه المواجهه. النادي الاهلي بيشتغل صح على النهائي. اتمنى من ربنا التوفيق، وباذن الله ال 12 تقعد جنب اخواتها في الجزيره. سلام عليكم.